خويا رشيد يا اخي لاباس؟ آه الحمد لله، نحمد ربي ونشكره، نحمد ربي ونشكره. Le plus dur est passé. Le plus dur est passé، خلاص خلاص. الحمد لله. مازال حاجة صغيرة برك، قليله برك، نكملوها بربي ان شاء الله. Les petits maux de tête هادو؟ خلاص خلاص، نقصوا، diminué. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. Ça va ça va ça va aller خويا رشيد ان شاء الله. وانت مازالك رياضي de toute façon، ومازالك المثل نتاعنا. مازال شويه، مازال شويه. دير la marche خويا رشيد. شوية نمشوا شويه، الله نمشي شويه، يعطيكم الصحه. الله يسلمك اخويا رشيد. اذا نطمنوا الجمهور الرياضي الكريم وكل محبي شبيبة القبائل، المحبين الاسماء الكبيرة في كره القدم، médicalement parlant خويا رشيد راهو في صحة جيده، الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. رشيد راهو في صحة جيدة وراه يطمن المحبين كامل اللي اتصلوا بنا وسقسونا بزاف عليه باللي راهو في صحة جيده. Il a eu un petit problème de santé, il a eu un petit AVC presque hémorragique qui a été drainé، وفي قادم الايام باذن الله يقوم بعملية جراحية اللي راح تسمح له باش باذن الله بعد النجاح يتحسن. ومع العلم انه راهو في صحة جيدة درك، يعني ما كانش خطر خلاص على خويا رشيد. تغييرات جميلة في وقتها. شوف اللاعب عزيز كيفاش يطلع فتحه، ولكن دريد. اللي لسولي هذا وما لبستوش خلاص. 89 هذا كون 89 اللي عطاوه لنا. Comme انا عندي واحد جديد déjà مع المولودية، حنا ما كي يلحق الماتش تاع المولودية يزيدونا صبابط، demander برك يعطوا لك. Donc هذه خليتو souvenir تاع الماتش تاع المولودية. دائما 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 حنا لبسو جديد مع المولودية. وال championnat بلا ما تربح المولودية اخويا رشيد؟ C'est pas ماشي تربح، non، ما نقولوش تربح، يربحونا نربحوهم. كي دي ال championnat بلا ما ربحت المولودية كي اللي ما ديت ال championnat. وكي تقارن كلاسيكو تاع زمان؟ اه ça n'a rien à voir. انا نقول لك هنا ماشي كلاسيكو، كي نلعبوا في تيزي وزو c'est pas un classico. 5 juillet. 5 juillet، 5 juillet. 100,000 spectateurs. نطرح لهم، voilà، terrain نلعبوا. وكاش كانت الاخوة بيناتكم بين les joueurs؟ قلت لك حنا مازال فرات للان كاع les joueurs يعيطوا. حنا نلعبوا 90 minutes، خلاصوا 90 minutes خلاص، تسلم ولا 5 مايو ولا 5 مايو، c'est tout، كل واحد يروح لبلاصتو. Parce que من بعد تلاقاو في l'équipe nationale. L'équipe nationale، l'armée، كنا في l'armée، كنا j'ai pas d'ennemis anciens joueurs، ما عنديش. نلعب ال foot، انا نلعب الماتش ونخرج ونروح، ما على باليش، ما نحبش انا نتشقل تشقل، ما تجيب والو تشقل. و la violence هذه اللي راهي واقعه؟ اه la violence هذه لازم هما اللي يفهموها للناس كيفاش طاحت la violence هذه. La violence هذه c'est pas normal، c'est pas normal. انا نعطي لك وليدي الصغير يروح يشوف الماتش ترجعوا لي انت انا c'est pas normal، c'est pas normal. اه jamais de la vie، لا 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 لا، jamais jamais. ما شفناش حنا هذا envahissement terrain، ضرب، مات. حنا jamais سمعنا مات un supporter ولا joueur مات ولا ضربوا joueur بالموس ولا ما كاش. Et pourtant كنا نروحو العين مليله، نروحو نلعبو الماتش خلاص، الناس كاع تجي لعندنا يفرحوا، les photos partout. Donc c'est رشيد، احكي لنا l'histoire تاع نهار ربحتوا la Coupe d'Afrique، ما جاتش، واش عطاو لكم؟ انت قلت لي 2 مليار، دينا 60,000، 600 دينار، 25,000، 35,000. ومن بعد عطاونا كل واحد دار tirage au sort. واش عطاو لك انت؟ انا عطاوني les lampes، carton تاع les lampes. كل واحد، واحد فريجيدير، واحد cuisinière. انا عطاو لي les lampes، خليتهم لهم في البيرو، قلت لهم كون ما يحرقوا نحوا بدلوا. ايوا. هي المكسب تاعك في كرة القدم. واش هي المكسب؟ C'est bien sûr، c'est la fierté تاعنا. دوكا راك تشوف راكو جيتو لعندي، نخرج لبرا، نروح للسبيطار ونروحو حنا، ماشي غير انا، كاع les anciens، كاع، خاطر les anciens ما تقدرش تنحي واحد منهم ماشي مليح، c'est pas vrai. كاع ملاح، كاع الناس ملاح، كل واحد ال caractère تاعو في ال terrain ثاني، واحد خشين، واحد يضرب، واحد mais en dehors du terrain كاع الناس كاع ملاح. Ça va. الحمد لله، الحمد لله، نحمدو ربي ونشكر. شوية شوية بدا يعيا الموتور. Ça va ça va وهاب، والله ça va، والله الحمد لله. يعطيك الصحة وهب، يعطيك الصحة. صح. يقول لك احنا ما عندناش العداوة، احنا ما عندنا. فوضى اللي يعيط، حاكم يعيط، مراد، tout le monde، ما عندناش العداوة. ان شاء الله ما نسعاوهاش كاع حتى. وحنا كي جينا على غفلة، ما كاع تسنانا وشفنا شو سبحان الله، دخلنا نشوفوا الاعلام تاع الجزائر راهو معلق ليه. رانا Algérie، واش رانا؟ حب للوطن. خويا مدينا الله obligé obligé، كون قالوا لنا راسنا نمدوا راسنا، واش دير؟ هذا هو. هذه نسيم une double fracture tibia péroné avec les deux malléoles. Les vis عنده حتى لدرك. Ça fait 30 ans qu'il a les vis. Ça fait 30 ans qu'il a les vis. هذه c'est une blessure اللي en général قليل اللي يعاود يمشي normal. مهدي، بروفيسور مهدي وبروفيسور معمري الله يرحمه، هذوك هما les professeurs يا خويا، شابو، يعطيهم الصحة، يعطيهم الصحة. هذا مكتوب تاع ربي، هذا ما تهربش من المكتوب تاع ربي. واحد اللي يقول يحبس راك، يقول مكتوب تاع ربي، ما تهربش. الدنيا هذه تاكلها ولا يكتب لك ربي، ما كتبش ربي حاجة ما تاكلهاش. دير جودو. جودو. يا هيثم، هيثم. يا حشام، هو تاع جودو، هو جودو. هو تاع جودو. واش راك؟ Ça va هيثم؟ اقعد. Ça va هيثم؟ تلعب football ولا واش دير انت sport؟ جيدو ندير. وعلاش ما ديرش football كيما باباك؟ مش كيما رشيد، ما تحبش football؟ تحب ولا ما تحبش football؟ شوية. شوية، تحب JSK؟ تبع JSK؟ نموت عليها. عاود؟ نموت عليها. عارف شكون باباك، واش كان يدير زمان، عارف كان اكبر لاعبين في من بعد واحد يقول لي كان meilleur joueur d'Afrique وكان يلعب في ال poste تاع libéro. libéro، قلب الدفاع. والله كيما ميسي. كيما ميسي، اعطي له بوسه.